ادبسز، انا كم مرة حذرتك وقلت لك لا تعيدها. والله بعد ما اعيدها والله. ايش؟ وخر من وخر وخر. تعال تعال، انت بيش اللي تشتري؟ اذا اشتري ب1000. ب1000؟ اطلع برا، امشي. اقول لك هاي ليش طلبهم؟ هذا حبيبي، اي واحد يطب لهذا المحل ويشتري اقل شيء ب1000، اي شيء بحراجيات. شنو؟ عندي بس ربع. ربع؟ الله يرحمك. بسم الله الرحمن الرحيم. مش رجع، امشي. جايب له 5000، اعطيني دهن الجنه. عافيه، هاك. عاشت ايدك. انت. اني؟ ايه انت، لا تستحي ولا تخاف، قل لي بيش تريد تشتري؟ والله مال المنطقة دزونا على ابو محمد، هذا الكل ابن الكل. ها انت؟ يلا عمو، لا تبكي، روح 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 حبيبي.